إذا أردت أن يوفقك الله تعالى لا تظن أن الله سيوفق الكسول، سيوفق الذي لا يعمل. الله يقول وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. المسألة متعلقة بسعيك أنت، بتعبك أنت، بمجاهدتك أنت. لا تنتظر أن ينزل التوفيق من السماء عليك هكذا وأنت نائم على فراشك، أن تتعلم علما وأنت نائم على فراشك، أن تزداد في الإيمان وتنال درجات الإيمان وأنت نائم على فراشك. لا،